هزوا الفلاوين، السلام عليكم ورحمة الله. بونجور تو الموند، مرحبا بكم جميعا. ويلكم everybody. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي سيما كوك بوك، ورمضان مبارك للجميع. اليوم كان نهار شباب بزاف، جاتنا الشمس، سيتي كوم اون جورني ديتي. ودونك وكم كانوا عندي زوج صحاباتي جاوني ضياف باش يتعشاو معانا. جي ديسيدي باش ندير ان منيو صيفي خفيف وهايل، وحنبريزونتي معاكم كامل ما طابل من الأ للزاد. سافو دير من لو ديسير حتى وين لا سالاد اي تو سا. ان شاء الله يعجبكم، بقاو معايا. وما تنساوش الاشتراك واعجاب باش نقدر نزيد نجيب لكم دوطخ فيديو. دونك بداية من لو ديسير حبيت ندير دي فيرين تاع لا فريز. كانت عندي لا فريز بزاف قريب حتغسل لي، دونك جي ديسيدي ندير بها هاد لو ديسير. دونك بديت قطعت كامل لا فريز تاعي اون كوب، ودرت لها 2 كيارا سوب دو سكر، وزدت لها عصره تاع نص حبه غارس، ونحطها افو دو بالعقل حتى وين تذوب، ودير كوم با ان كولي. لازم يقعدوا هذوك لي مورسو يبانوا. تبعوا معايا. دونك حطيت لا بريباراسيون تاعي تبرد، و دون اون اوتر كاسرول حطيت حبه بيض كومبليت، 2 كيارا سوب دو سكر، و 2 كيارا سوب تاع نشا تاع لا مايزينا. نحركها ونزيد 1 كيارا كافي تاع لا فاني، ونحركها تري بيان حتى وين تذوب نشا في السكر وفي البيض. وهكذايا نزيد لها 1 دمي لتر تاع الحليب، وحتى وين توجد معانا. وبيان سور في هاد لو تيب دو بريباراسيون، في هاد لي كريم، انا دائما نزيد 50 غرام 40 غرام تاع لو بور. يعطي لها طراوه يعطيها اللمعه لهذيك لا كريم تاعنا. صافي لا ديفيرونس. بصح سي اوبسيونيل، تقدروا ما تزيدوش الزبده. دونك فوالا، نشد هذا النوع من البسكوي اللي ما نعرفش كيفاش يقولوا له، اسكو سي لي شامباني ولا ليدي فينجرز ولا ما على باليش كيفاش يقولوا له. ليسونسيال هذا النوع نشمخو في شويه حليب، ما تخلوهش يتشمخ بزاف، جوست دخلوه خرجوه. ونحط ان بو دو كريم. دونك اون فا فير لي لايرز. نحطوا لا كريم، ونزيدوا فوقها هذيك تاع لا بريباراسيون دو فريز، ونزيدوا ان اوتر un autre étage تاع لي بسكوي، لا كريم اي لا فريز كيما هكا. وشوفوا معايا.
pense que la plupart فينا يحبوا هاد لو نوع تاع لي ديسير. انا je préfère les faire que de les acheter parce que نقدر نستعمل premièrement le sucre stevia في la crème ou في le coulis هذاك de fraise, donc ça va être moins donc plus des diètes voilà. وهمليك ان شاء الله يكونوا عجبوكم فريمون جاو يشهوا جاو باردين فريمون اكسلون. دونك فوالا كيما قلت لكم كنت حابه ان منيو يكون صيفي يعني سامري، وكي كانوا عندي دو سورت دو ليغوم القرعه لا كورجيت مع لوبيا مونشتو، وهكا يقولوا لها ياك مونشتو باسكو انا ساعه على ساعه نانفونتي لي نو. دونك فوالا هذه اللوبيا الخضراء، دونك نقيتها وما قطعتهاش في الوسط، خليتها كيما كانت وحطيت فوقها زيت الزيتون، هي ميم لا كورجيت حطيت فوقها زيت زيتون، وجي يوتيليزي لا فلور دو سيل تسمى هذوك الملح اللي يجي شويه خشين، ما يجيش هذاك الرقيق هذاك تاع باش هكايا كي نحس كي نعودو ناكلو فيها نحسو شويه لو كروكون. و سينو لا ما عندكمش استعملوا الملح نورمال، سينو ما تملحوش حتى على فان كيما تحبوا. Donc voilà, je fais un petit massage هكذا باش يدخل الزيت كامل داخل ونحطها لو فور، c'est-à-dire c'est pas la peine de تفورها ولا بون. انايا الخضره تاعي طريه ورقيقه شويه بارابور، مي الا شفتوا بلي نتوما البيان مونجتو تاعكم تحتاج فوروها، مي ما تفوروهاش بزاف، ميم با هكا 5 مينوت باش هكا غير جوست باش يدخلها طياب، ماشي حتى تولي صفرا. دونك فوالا وجدت معنا وجدوا معايا لي ليغوم هذوك في الفور، وكنت زدت لهم ان بو دو طوماط سوريز من الفوق pour donner un peu de couleur l'après pour mon plat de présentation. En plus ça va donner un goût زيادة تاني. جزء la préparation تاع la salade de pommes de terre بطريقة جديدة ان شاء الله تعجبكم. دونك قطعت كلكو بوم دو تير وقطعتهم اون كيوب وحطيتهم يفورو، وعندي كان عندي راس صغير تاع الشوفلور دونك حطيته جلي رابي، ودوك تشوفوا واحد لا سالاد فريمون اكسترا اوردينير هايله. سا فونا ما تزيدوش طيبوا الشوفلور في حياتكم. دونك هذيك لا بوم دو تير كي طابت وفارت كامل خلط معها هذاك الشوفلور اللي رحيته، وون با راجوتي زيت الزيتون الملح والقارص وخلوها تتماسيرا. اي بان ابخي شاك خلاص راني صايمه وهو شوف هذه لا سالاد عاود جاتني لونفي باش ناكلها. دونك شاك بايت شاك حبه هكا بطاطا تحطوها في فمكم يجي فيها لو كروكون تاع الكرومب فريمون اكسترا اوردينير. بلوتو ماشي الكرومب الشوفلور، واللي عنده بروبليم مع الشوفلور ça lui fait des gaz ولا il vaut mieux utiliser معاه ورق تاع البسباس لانيت، ولا ما عندكمش ورق تاع البسباس utiliser لي غران تاع البسباس comme assaisonnement. vraiment ça va balancer هذاك ليفي تاع تاع اللي يقدر شوفلور يكري لكم هذاك المشكل، ça va le régler.
Ou bien sûr, chou-fleur qui ريحته ما كانش طايب. Donc c'est pour ça que je vous disais que ما تزيدوش كاع طيبوا le chou-fleur. تعودوا تاكلوه هكذا بهاد la manière, surtout في les salades bien sûr. Donc toujours dans le menu healthy, dans le menu خفيف, صيفي اللي j'ai préféré اليوم نديرو. Donc j'ai opté pour صدر تاع دجاج واللي انا حنشويه. Donc mais avant ما نشويه قطعته هكذا en cube و je vais le mariner ونخليه هكا في لا مارينا تاعو حتى وقت المغرب حتى وقت اللي نشويوه فيه. باسكو الدجاج ما فيهش روح ياك غير تحط شويوه يطيب tout de suite. Donc la marinade c'est quoi? انا j'utilise des herbes fraîches, زعتر وزعتر. الا ما عندكمش لي زرب فريش ما تستعملوش حتى حاجه غير الملح وزيت الزيتون وحبه قارص معصوره على الدجاج ديالنا سي تو. moi j'utilise pas le فلفل الكحل في les grillades. Mais si vous avez l'habitude de faire les grillades et vous utilisez فلفل الكحل vous pouvez le faire. Mais je pense que le goût dans le djadj, les herbes ou le citron ou zit zitoun, il est assez excellent. Donc ça ne nécessite pas le goût épicé dans le فلفل الكحل. C'est un avis personnel et par rapport à mon expérience. Donc voilà, j'ajoute un petit peu de zit zitoun ونخليها تمارينا jusqu'au moment où on va les griller حتى كي يقرب المغرب. دونك بيسكو الدجاج قلنا ما يشدش بزاف الوقت باش يطيب. فوالا وبقاو معايا باسكو جو في vous donner une petite astuce, je ne sais pas لا تعرفوها كي تغريا qu'est-ce qu'on va lui faire. Donc voilà, après qui قرب الوقت, je les ai mis dans les قطيبات, c'est les tiges en bois هذوما. Donc voilà, j'ai عمرت les tiges ديالي هذوما و je suis prête à les faire griller. Où j'ai décidé de sortir machine griller, je vais faire un barbecue tout ça, machine, c'est puisqu'il n'y a pas beaucoup de trucs à griller. Donc, je vais faire juste نخرج ma petite المقلاة تاعي صغيرة تاع لا غرياد ونقليها بصح في برا. نخرجكم معايا للجاردن و juste pour vous donner un peu d'air frais. تبعوا معايا.
دونك كي طاب الدجاج تاعي عاود حطيت كامل هادوك لي باطون داخل لابوال وعصرت عليهم حبه قارص هكا توت اوتور. فريمون القارص يعطي واحد لا فريشور هايله. نزيد ان بو دو سال، جيتيليزي لا فلور دو سال، هذاك لو سال دو تابل شباب. و على فان كامل كملت له برشه تاع الزعتر اليابس. الا ما تعرفوش هاد لا ميثود الا موالفين ديروها دونك طون ميو، سينو الا ما تعرفوهاش غير جربوها. واحد لو كو اكستراوردينير تاع الدجاج المشوي بالزعتر اليابس هايله، وسورتو مع القارص. دونك هذا هو واجد معايا، وندخل للدار بور بريباري لو ديرنيي بلا ولا سي ان ديسير كيما تحبوا، اللي هو تشيز بلاتر، لو بلاطو دو فروماج. دونك مي زامي يحبوا هاد لو تيب دو غورمانديز، وجبت لهم ان بلاطو فششتهم شويه. دونك حطيت اون بواط دو كامونبير، شريت ان مورسو دو فروماج اللي مخدوم بالفلفل هذاك حبات حبات، وحطيت كلكو كراكرز اللي تما، هذاك الخبز اللي يابس ولا اي نوع من الكراكرز اللي تحبوا حطوا، اي نوع من الفرomاج اللي عندكم حطوا. ليسونسيال تشبحوها هكذايا سوغ في وسط الطابله تجي شابه. حطيت اون بتيت كلكو كورنيشون مع الزيتون. جا اشتي اوسي ان اوتر مورسو دو فروماج اللي فيه فلفل كحل ولي زرب من الفوق، كومين بات من الفوق. داك الفرomاج جا هايل. ولو باتي دو فولاي اللي راكو تشوفوا فيه انا اللي خدمته 100% دجاج، ما فيه اوكان غرام، ما فيه حتى شحم والو، وما فيه اوكان تروك كي ان بو بيزار ني كولورون ني ريان دو تو. هايل. و ان مورسو دو كرويير، شويه فيتا مع الجبن الابيض، وشويه زعما لي غيزان هكا دو كولور بور فير بو. وحطيت شويه معجون تاع البخسيس سيليفيك تجي هايله تاني. ان شاء الله تجربوا هذا النوع تاع لي ديسير، و وزالي باسي ان بون مومون. وهذه هي لا بروبوزيسيون تاعي تاع مائدتي لليوم الثالث عشر من شهر مبارك. ان شاء الله تكون عجبتكم مائدتي، وبيان سور ما كليناش برا باسكو طاح البرد. على بالكم احنا عندنا فيك سامر، يعني ماشي تاع الصح، مازال ما سخنتش الحاله. دونك جي دريسي ما تابل، وان شاء الله تكون عجبتكم ما بروبوزيسيون. ما تنساوش الاشتراك في القناه كالعاده باش تشجعوني. و ان شاء الله فوالا فوزالي ايسيي. وبيان سور راكو تشوفوا كيفاش جي راجوتي لي فريت في هذاك لو بلاطو تاعي. وعلى هذا نقول لكم صحة فطوركم، وأترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.